السلام عليكم، كيف حالكم يا اساطير؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قبل أن نبدا بهذا المقطع الكل يصلي على النبي يا جماعه، عليه افضل الصلاه والسلام. طبعا اخوتي بالفيديو السابق حكيت لكم اي شخص عنده تحدي اسطوري او تعليق اسطوري يعني يكتب لي في التعليقات، ولكن للاسف يا جماعه ما لقيت انه تحديات صعبه. فلاحظت انه كثير ناس يكتبوا لي تحداك 1 vs 1، تحداك يا سكار، تحداك روميو ويا سكار 1 vs 1، وخسرك صفر، ويهيطوا بشكل مش طبيعي صراحه. okay يا جماعه، قررت اني اسحب 4 اشخاص، بعثت لهم طلبات صداقه على اللعبه وتحداهم room vs 4. فقلت لهم انه اي شخص منكم يفوز بال room اشحن لكل شخص منكم جوهر. ف okay اخوتي، ما بدي احرق عليكم الفيديو. وقبل ان نبدا بهذا المقطع يا جماعه، اذا مش مشترك بالقناه اشترك يا اسطوره عشان نوصل 1000 مشترك باقرب وقت. ف okay يا جماعه، بدي احرق عليكم الفيديو وبترككم مع الفيديو و let's go. يلا جاهزين شباب؟ جاهزين، بس اذا خسرت رح تشحن لكل واحد 1000 جوهرة. ابشر لا يمكن اذا خسرت بقى. يلا يلا let's go. Let's go حبيبي. History يا جماعه، والله ما بعرف شو راح يصير بالضبط، ولكن والله ما يطمن ابدا. Okay مشكلة الشغله فيها 4000 مجوهرة كمان. تعالوا وينكم؟ لا لا لا، من دون كاميرا، من دون كاميرا، لسه ما بعرف شيء. لحظة شوي. لا لا لا، مشكلة ماني متحمس على المزبوط. لا حاسس عندي شوية lag، مش فاهم كمان ليش. لحظة شوي. اوف اوف اوف، كفو كفو، حلوة حلوة. يلا اول game يا جماعة السيك راح يكون مسخ شوي، عرفتوا كيف؟ يلا حلوة حلوة. لا لا لا، اصبر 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 يا معلم، اصبر. اوف، لا لا تمام تمام. اوف والله ما شفت، والله ما شفت، والله ما شفت. كفو. اي والله no. شوي. لا لا اوف، لا حرام حرام حرام. كفو كفو، حلوة حلوة حلوة. خلينا تكتيك، نلعب شوي بتكتيك. اهم شيء طيحنا اثنين، يعني واحد او اثنين بكون الوضع مش بيشوا مع بعض، مش واحد بكون شلون شلون. والله ضربته one shot ما حتى يموت. اول knock. نزلوا، هدوا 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 هدوا. معلم معلم معلم. هدوا هدوا شوي، هدوا هدوا. طيحت واحد يمكن عم يساعد. لا لا لا، اوه والله لقطة اسطورية يا جماعة. كفو حلوة. حد الان يا جماعة نتيجة 2-1 لهم، ولكن نعوضها نعوضها ان شاء الله. هال game يكون تصير 2 ان شاء الله. تعال تعال اطلع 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 اطلع. لا والله عندي اللاعب علم، مش فاهم ليش. هنا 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 وين الأخير؟ بس انت هون حبيبي، تعال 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 تعال. اوه والله لقطة أسطورية صراحة. كف. حتى الآن نتيجة اثنينات، الله يستر ما يعملوا ريميتادا أو شيء مش طبيعي صراحة. لا انا عارف انه في شيء مش طبيعي او في غدر او شيء. لا لا لا، one shot ولا لا؟ لا شوي. لا كان في lag، مش lag بس استنى يا جماعة. اطلع مرة ثانية، اطلع اطلع. لا والأخير والله في ضربة، ليش ما يموت؟ لازم بربر، لازم بربر. اطلع بي، ليش لا تساعدوا، لا تساعدوا، لا تساعدوا، ليش تساعدوا ليه؟ اطلع تساعدوا صح؟ اطلع اطلع اطلع. والله ضربته one shot، والله one shot والله. لحظة شوي. في واحد ولا اثنين؟ لحظة شوف. لا واحد. لا وين هو؟ لا والله ضربته one shot اكثر من مرة ما يحب يموت، مش فاهم شو السبب صراحة. الله حلوة، 2-2. بتوقع ما يقدروا ياخذوا ولا جولة، خلاص اني عرفت كيف عم بيلعبوا، عرفت كيف. صرت اعرف هسه كيف بيهجموا كيف. طلع بالنقاط. طلع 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 طلع. تروح على اليسار صح؟ تروح على اليسار. صوتك يا حبيبي، وين رايح؟ شوف فكرني مش شايف او لا لا. خليه يطلع شوي، في غدر، حسيت في غدر بالموضوع. لا لا راح موت، راح موت اتوقع. هاي صحيح راح موت الثاني. لا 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 معلم لا معلم سكارد يا ودي، تلعب ضد سكارد انت وتغدروني على اثنين، على الاثنين. انا المفروض خسركم على الصفر ولكن على اثنين. okay okay يلا normal يعني خلاص، خذوا هالجولتين مجانا. عرفت كيف؟ okay okay حبوا يغدروني، ما يعرفوا مع مين يلعبوا. okay يا جماعة، انا في كثير مرات سالتوا حالكم مثلا ليش انا بلعب اكثر شيء شخصية بنت بالرومات، عرفتوا كيف؟ يعني اكثر شيء بستخدم شخصية بنت عشان انه يكون هيك في سلاسة باللعب، يعني ما بصير عندي lag، عرفت شلون؟ مرات لما بصور مثلا بصير عندي lag او دروبات هيك يعني. انا لا، في واحد على شيشة. drop. لا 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 والله تحمسوا الشباب. لا لا لحظة شوي، لحظة شوي. drop. لحظة شوي. لا لا في شيء بالضبط. لا drop. اوه drop. wow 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 والله لقطة اسطورية صراحة. حلو، 5-2، خلاص على 2 على 2 يا جماعة، لازم ولا جولة ما يقدروا ياخذوا ولا جولة، على 2 كفاية. عرفت انا، الله يستر يا جماعة، ما يعني ما يصير في غدر بالموضوع او مباراة اول knock. لا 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 انا عرفان في شيء مش ظابط، عرفان في غدر او انه هيك في analog او في شيء مش ظابط صراحة، ولكن لحظة شوي ما زي تخسروا على اثنين ولا شوف. لا لا شو عم تسوي هون؟ كيف كيف كيف؟ لحظة لحظة، كيف كيف صار هون؟ يا عمي لا لا يا حرام، صارت الخوذة تبعيته بتوقع. معلم هدي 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 drop. لحظة عم لحظة هيلنا عم دم. لحظة لحظة لحظة، في في غدر، في غدر، صار في غدر وكمبرة وفي شيء مش ظابط ابدا. لحظة شوي لحظة، طيحنا اثنين صح؟ اتوقع تم اثنين. لا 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 broke. تم واحد broke. لا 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 ضربة ضربة. لا لا والله لا لا لا. لحظة شوي لحظة، خليه يعبي دم لحظة. تم واحد تم واحد. حلو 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 خلاص بس خليه يعبي دم. okay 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 حلو. لحد الان امور كويسة. بلعب الدرع ايضا. تعال تعال، انت كنت تعمل حالك وتعمل حالك وتكمبر. منو؟ شوف شوف كيف يلعب، بس بده يقتلني والله. يضرب. اوه حرام والله، حرام والله. خلاص يا جماعة والله المفروض كن خسروا على اثنين، يعني 5 يعني 7-2 لإلي، ولكن كانوا خسروا على 3. okay مش مشكلة، اهم شيء يعني الله يستر ما ياخذوا جولات كمان. اوف اوف اوف، لا لا هذا مش متحمس، هذا يعني متحمس بشكل مش طبيعي صراحة. ما لازم تطيح او واحد او اثنين حصرا. شفتوا كيف ضربت؟ تضربه one shot ما تحسب، والله ما تحسب في شيء مش ظابط. لا هدوا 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 ضربكم، هدوا هدوا هدوا. في وحدات، في ناس كثير. drop. هاي حلو، طيحنا واحد، لازم نفنش لازم نفنش. drop. لازم نفنش، لازم نفنش، اهم شيء التفنيش. اطلع بيتصلح بسرعة. تم دلتا 2. وينك وينك وينك؟ اطلع اطلع. ليش ما يموت هذا؟ بس هذا بالذات ما يحب يموت، مش فاهم شو السبب. لا راح اغدره، لا اغدره حتى لو لا one shot، والله one shot. لا شو عم تسوي هون؟ كيف صرت وراي؟ تفنيش يا معلم، تفنيش، فنش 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 فنش. كفو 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 كفو. كم واحد يا جماعة؟ اسمه جنرال. الله يستر من الغدر. وينه؟ الله يستر يا جماعة من الغدر صراحة. يا جماعة رح العب معه بربرة، بربرة رح العب معه اصلا. نعرف وين هو اول. اوف شفت راح عند النت ولا كيف؟ وين راح عند النت؟ حلو بس افضل يا معلم، افضل بلكي نقدر نفوز. معلم شغله فيها 4000 مجوهرة. اذا خسروني 4000 مجوهرة هتروح مني يا معلم. اتوقع انه ذاك راح عند النت يعني بيكون معلم. هي اذا خسروني هلا هي اخر جولة بتوقع، ما بتوقع ان شاء الله اخر جولة، بس لازم نلعب تكتيك، عرفتوا كيف؟ عشان ما اخلي يعني يربحوا ابدا. وين هنا؟ لا وهناك وين الثاني؟ احنا ما بيوم بيودي استوي فيه عشان ما يخسرون. لا تم الاخير اتوقع. وين وين وين؟ اطلع اطلع مرة ثانية، اطلع مرة ثانية صديقي، اطلع مرة، اطلع. لا اطلع اصبر. بربر بربر بربر، لازم بربر بربر، ما لازم راح ابربر اكيد. تعال لا لا يساعد صاحبي يساعد. لا finish، مو هيك ما ساعده خلص. لا يسعد دينك يا سكار، يسعد دين. لا لا اوف كيف كيف هذا كان عند النت؟ والله كنت بفكر كان في عند النت هذا. تعال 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 تعال، ما ينحسب ولا ملقلق ولا كيف مش فاهم يا جماعة. اخطر كائن ب Free Fire هو الملقلق صراحة، اضربه شتات كثير وما ينحسب. لا اطلع، لا لا لسه لسه، تعال تعال تعال. وينك؟ هاي لعيونكم يا جماعة، هاي لعيونكم، اضرب بالشوت تعال عشان لا يا حرام. تعال حتى اذا اضطر الامر رح كمل كمان. شوي شيل الثلج قدامنا، تعال اضطر الامر رح كمل كمان. لا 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 يا اخي، اللف اللف والله يا جماعة وضع ما يطمن، حرفيا وضع ما يطمن ابدا. خسروا على اثنين، صارت نتيجة 6. يعني هي الجولة اي علاقة بالغلط بتموت خلاص، صرت وضع ما يطمن ابدا. ولازم ناخذ نقار المرة، ان هي الجولة بدها شوية نقار نقدر نكمبر، لانه لازم نحن اول شيء اغني النقار، ولكن يعني مرات كنا ما نستخدم النقار، كنا ناخذ shot، عرفتوا كيف؟ تمام مكمبرين. ها؟ المشكلة عم بيساعدوا يا اخي، والله عم بيساعدوا، انا لازم يكون قايل ما في مساعدات، انتوا 4 مش واحد، ليش بتساعد؟ لا لا. رح فنشك، اصبر اصبر، رح نكبر شوي بعد. خلينا على الطرف الثاني. لا لا لا، شوف شوف كيف لك توم ماشيين مع بعض. هذا شوي ناس شوي، خليه يطلع يصد واحد هون. لا هذا اذا قتلت هذا بتوقع نربح بكل سهولة. تعال تعال تعال، هذا اول شيء قتلته طيب، ولكن في واحد ساعده. هذا اتوقع تم اثنين. يا جماعة المشكلة بلعب بعصابي صراحة. ابلع ابلع كفو يساعدني، كفو يساعدني.